عزيزي وعزيزتي، إن كنت معجبا بي فالمرجو منك الضغط على زر ال like والاشتراك. وبالمناسبة الإخوان، شريت هاد ال tenue هذا هنا، والله ما عرفوا ديالاش من الفرق بالله. المهم ما عرفتش الدخلات اللي كندخل كيفاش دايرين، هادو هما الدخلات اللي كندير ديما، قبلوا عليا وصافي. المهم وقبل ما نبداو هاد ال réaction هادي خاصكم ديروا في بالكم الاخوان بلا no one care about you. وفي هاد ال réaction هادي غادي نشوف واحد اللعيبة في شكال d'après اللي شفت داكشي اللي شفتو في العنوان وفي ال thumbnail. شيماء حددت الثمن 3000 درهم للدورة التكوينيه ديالتها في e-commerce. باش تدخلوا لهاد l'événement هذا، باش تدخلوا لهاد l'événement ديال الكلاب. زيد تندير لكم هاد الترجمة ديال الهضرة ديالها. خاصكم هاد ال ticket هادي اللي كتشوفوه هنا، خاصكم هاد ال ticket ديال الحمير. غتقولوا شيماء بغينا نحضروا، ولكن شيماء بغينا نعطوك 3000 درهم. زيد. كنظن هادشي كامل اللي دايرينو لينا غيكون الثمن غالي. هادي ما فيها ما يترجم، فهمتي؟ جميع لغات العالم كتقال هاد اللعيبة هادي. هل انتم مستعدون؟ نحن مستعدون. صحيح نضرب اسمع. هل انتم مستعدون؟ مستعدون باش تعرفوا الثمن. شوفوا دايرين واحد الثمن رمزي، ركزوا لي على رمزي، ماشي رمزي ديال مصر، لا الثمن رمزي يعني هذا الثمن كتقدر تشري به خبزه هانيه، فهمتي؟ بحال خونا تاع المقاول ديال 999 درهم. المهم ثمن رمزي. سمع الصوت كيفاش تيطلع. سمع بالله، شوف من نيتها تدوي، من نيتها، فهمتي كيفاش؟ الهدف منا اكثر من الربح هو انكم نتوما تستافدوا، انكم نتوما تبدلوا حياتكم. ترجمه عاوتاني، الهدف من هذا الشيء هو اننا نصبوا عليكم، هو اننا نديو لكم رزقكم. والدليل على هذا هو مني غنقول لكم الثمن ديال ال ticket. والدليل على هذا الشيء هو انها منين غادي تصدمنا. الثمن vraiment رمزي مقارنة مع شنو غتديو، مع كيفاش حياتكم غتبدل. الثمن غيكون 3000 درهم. ما كانتش متاكدة من 300. 300 هي 300 بالفرونسي ياك. What the fuck اصاحبي، 3000 درهم ما قالتهاش بالريال. عرفتي كون قالتها بالريال كون راه كاع دوك العيالات داروا لها désabonner في هذيك الليلة. ولكن حداش العيالات ما كتجيهم 3000 درهم شي حاجة قليله، و 60000 ريال شي حاجة كبيرة. 300000 درهم. وغيبقى لكم الناس اللي غيجيو من الطرف ديالي غيبقى لكم فقط ب 2500 درهم. 200. وراه كلشي بيجي من الطرف ديالك. كيفاش هادشي؟ دابا تشوف، خلينا من هاد الشيء، هاد التختنه هادي. انا باغي نتخيل داك ال dialogue اللي قالت، داك الحوار اللي قالته مع راسها قبل ما دير هي story هادي. انا دابا ما بيا ما عليا، وهذا كلشي مقاد. شحال هادي ما درت البلباله، اجي نوض ندير البلباله بهاد الستوريات هادو، اجي ناخذ الكوبيدات ديالي 3000 درهم. لا حول. واش كيسحب لكم المغاربة حمير؟ لا seriously دابا كندوي. واش كيسحب لكم المغاربة ما تيفكروش بالدماغ ديالهم؟ اختي راه 3000 درهم راه كاين بنان ملي تتخلص بها الشهر، كاين بنان تيكري منا، تيتمعش منا، تيسافر منا، تيدير بزاف ديال الحوايج. واخا هاد اللعيبة ديال تسافر منا ما بقاتش، فهمتي كيفاش؟ حيت السفر كان في 2020 و 2019، دابا من مور 2020 من داكشي والغلاء والحياة اللي غادا بهاد الزربه هادي وبهاد الوتيره هادي، بنادم مابقاش يسافر. 3000 درهم اختي راه ماشي ثمن رمزي. 3000 درهم اختي راه الا مشيتي قلتيها لشي واحد، قلتي ليه بلا غادي تحضر الدورة اللي فيها بلا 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 والهضره الخاويه اللي كاينه اصلا فابور في يوتيوب وفي الدورة ديال المفيد ديال سيمون لايف الجديدة. و by the way الا باغي تعرف على ال e-commerce مزيان، نخليك فهمت كيفاش في ال lien في ال description نخلي لك الدورة ديال المفيد، ما مخلص عليها ما حتى شي حاجة، ولكن زوينة. احسن انك تحط 3000 درهم في هادشي. اختي 3000 درهم راه الناس تيتقاتلوا عليها. اختي 3000 درهم راه الناس واقفين عليها في المحاكم. 3000 درهم اختي راه كتضحكي على راسك وكتضحكي على الناس وكتضحكي على دوك الكبيدات ديالهم. ياك انت موالفه كتشري كلينكس ب 4000 ريال وكديري الخير، وعلاش هاد الدورة هاد الالكترونية علاش ما ديريهاش فابور؟ you know اختي راه لا حول ولا قوة الا بالله. صافي. تفاعل تجار مغاربة مع غناء الشاب فرنسي باحد الاسواق. هاد السوق هذا كاين في الصويره. Remue le ciel, le jour, la nuit, je danse avec le vent, الدري تنعرفو سميتو ابراهيم، قرا معايا. la pluie, un peu d'amour, un brin de miel et je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je derrière et cours et j'ai peur. Est-ce mon tour? تبيع العجل والله العظيم. شوف شتي تجار، ماشي تجار، شتي الشعب المغربي والله يا خويا الا كيحترم السياح لدرجة انهم السياح ولاو تيحلموا انهم يجيو للمغرب. You know راه كاين صاحبي بنادم اللي عنده dream باش انه يجي للمغرب بسبب الشعب. الشعب داير واحد الخدمة اللي ما دايرهاش وزارة السياحة صاحبي. Revient la douleur dans tout Paris. Je m'abandonne et je m'envole, vole, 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 vole. Vraiment صوتو واعر والله، يا صوتو واعر. هاد المزيتين هادو سير اخويا نتفرجوا فيكم. طب حط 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 اخويا جبدي على ال biceps. Stop حكيم، ما بقاوش ليدين هادو وما بقاوش ليدين. شنو ولاو؟ ورجلين هادو حبسوهم اختي. نقي بطل. اش من نقي، اش من نقي. وعرفتي شبعانين اصاحبي ديانا بولا صاحبي. الزيت، عرفتي الزيت، الزيت. بعدا هاد خونا هذا شفتو مباشرة، وحتى هذاك خونا شفتو مباشرة. راه واحد الفورمة راه فيها واحد ال décalage، واحد ال décalage تنقول لك بحال ال décalage مع ال instrumental ديال المورفين والمزيكا ديالتو. راه تنقول لك اصاحبي راه بزاف اخويا. راه دابا الناس الدراري ديال ال musculation راه فاش يشوفوا هادو مباشرة راه تيحمدوا الله اخويا. واش تي تكون obèse، تكون غليظ وما تكونش عندك هاد الفورمة هادي. في خبارك نقول لك واحد اللعيبة تتبان عامر كذا، ولكن راه في البوديوم راه ما غاديش تجيب حتى ديك حتى الاخر، ما غاديش تجيبها. غيقول لك اخويا سير اخويا نشف العرق ديالك وسير في حالك اخويا الله يعاونك. طب الديك اللي دخل جامعه ايش درس؟ ايش درس؟ حقوق. حقوق اخوان والله ما اشار، والله ما اشار. وتحية للعقول الضعيفة التي لا تفقه شيئا سوى التسنطيح. راه هاني اخوان اشهار. الا بغيت ندير دابا هذا الاشهار هذا ديال سبرايت، انا خصني نكون تنضرب الملايين الملايين ديال المشاهدات. You know اش انا عارف بنادم يقدر يكومونتي لي يقول لك اشهار دوزتيه غير بالفن، ياك المسنطح. Mais ما كانش. جا عندي قال لي عرفتي هاد عواش شنو كتقول؟ قلت ليه شنو كتقول؟ قال لي كطير وكتبقى تقول. عرفتي حنا في الصويره هو اكثر من بنادم وحق الرب. راه معششه دابا نيت في هاد السطح هذا اللي بارك تنصور فيه، والله العظيم الا معششه. كتشوفهم في البحر. شي كتقول لي شكون طالع هو؟ اسمع اسمع دابا غادي نقول لكم كيفاش داير اللحمة. والله ما بقيت غادي نسمع مقاد دابا والله. كنت دابا كنسمع هو كتقول قا قا قا، دابا كتقول قا قا. شو شرا لك تفرجوا؟ ما عمركم باقي تسمعوه هو هادي، ما عمركم باقي تسمعوه هو عادي. تجيب لك الله يسلمك صابونه حلو، تركب فيها ايش؟ عصا حلو. عطني الكيس، الصابونه داخل، عطني ال super glue. ايش super glue؟ خلاص ايس كريم جاهز. كلمتك قبل كم يوم قلت لك عندنا اعلان ايس كريم صح؟ ايه. عندك دقيقة. اعمل ايه؟ اذا تخلص ال package او عفوا تخلص الايس كريم فيها انت هنا طال عمرك تربح من الشركة ايفون 15. لا طال عمرك انا اخلص ال package في دقيقة. ال package كامل؟ ال package كامل مش دي. Okay دي كده مرة واحدة كده هوبا. والله يا رجال. اي 2 3 انا بديت الوقت الحين. خلاص اصبر. عندك الثواني تمشي. إيه؟ الثواني جالسة تمشي، انت الحين اذا كليتها في خلال دقيقة اعرف انك فزت معانا بالايفون. ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ ايش فيك؟ تبي المغسلة؟ ايش فيك؟ مايا مويه هناك هناك هناك. ايه ده؟ ده صابون. ايه هذا مش من اللي قال لنا صابون؟ ده صابون. كيف صابون؟ ده صابون. كيف صابون؟ جرب والله صابون. جرب طيب يمكن يطلع. اجرب ايه؟ اهو. ايش؟ ايش؟ اهو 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 ايش؟ اهو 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 اهو. ده ايه؟ صابون. ده ايه؟ صابون. ناري على تبيع العجل كيفاش داير، على حقو وطريقو، تبيع العجل على حقو وطريقو. دابا المشكلة ماشي يدي فيه سيئه، انا قد يدي فيها نص سيئه. ايس كريم. اوف اوف اهو. ما علاش انا ايه ده بقى؟ ما علاش ليه كده؟ الا وصلت حتى لهنا تنبغيك بزاف، ودير في بالك صديقي بالله هذوك الناس اللي تيبغيو يبيعوا لك الدورات وداك الشيء بغاية ديال انه تيقول لك حنا بغينا لك الخير، عرف راسك انهم اول حاجة بغاو هذوك الناس هو الخير ريوسهم هما الاولين ويعمروا جيوبهم فلوسك انت. فهمتي كيفاش صديقي؟ الدورات ما بقاوش تيتباعوا، الدورات ولاو كلهم فابور، خاص غير انت نوض تجمع الزحديد ديالك. فهمت كيفاش؟ ما تبقاش معكاس، تدخل اخويا اليوتيوب في ما لذ وطاب من الدورات، دورات ال e-commerce، dropshipping، ال print on demand، création de contenu، ال real estate، Airbnb، ال Booking، arbitrage، risking، اي لعيبة كاينه في يوتيوب غادي تتعلم de A à Z، وتعلم l'anglais هي الاولى، لحقاش l'anglais صديقي هي اللي غادي تنفعك، وما يبقاش صديقي يضحكوا عليك هاد الكلاب ديال ال social media اللي هنا حنا اللي اجي نبيع لك دوره بشحال؟ ثمن رمزي. شحال الثمن رمزي؟ 5000 درهم، 3000 درهم، 10000 درهم، ثمن رمزي. كيضحكوا على الناس وكيضحكوا على الشعب. بنادم اصاحبي فهمتي واصله فيه العظم، وانت كتجي كتضحك عليه اصاحبي كتقول ليه 3000 درهم، واش انت شوية لاباس اختي؟ ما شيماء ما تلعب انت وحق الرب العظيم كون رجعتي هذاك الطبطبيط اللي كنتي فيه، داك الطبطبيط اللي كنتي فيه وداك الدواء ديال 500 درهم اش داك لشي e-commerce. باغا تقارني بالسيمو لايف والمتداول المعات الغير مقاول، داك خونا اللي تا هو كان بيبيع دوره 999. كتكحلوا على ريوسكم وصافي. هذا ما كان. السلام عليكم.